Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to another session of Qur'anic Arabic Recitation with Tajweed Rules. In this session, we will practice these three words 10 times without explanation, just to give you in the practice. This is on page number 12, Al-Qaida Nuraniya. This is just a reminder for transliteration purposes. Hamza Fatha A, با فتحة با أبا دال فتحتين دن أبدا همزة فتحة أ حا فتحة حا أحا دال ضمتين دن أحد همزة فتحة أ خا فتحة خا أخا ذال فتحة ذا أخذ. So the next three slides would be sounds only without spellings. أبدا أحد أخذ همزة فتحة أ با فتحة با أبا دال فتحتين دن أبدا همزة فتحة أ حا فتحة حا أحا دال ضمتين دن أحد همزة فتحة أ خا فتحة خا أخا ذال فتحة ذا أخذ. So the next three slides would be sounds only without spellings. أبدا أحد أخذ همزة فتحة أ با فتحة با أبا دال فتحتين دن أبدا همزة فتحة أ حا فتحة حا أحا دال ضمتين دن أحد همزة فتحة أ خا فتحة خا أخا ذال فتحة ذا أخذ. So the next three slides would be sounds only without spellings. أبدا أحد أخذ همزة فتحة أ با فتحة با أبا دال فتحتين دن أبدا همزة فتحة أ حا فتحة حا أحا دال ضمتين دن أحد همزة فتحة أ خا فتحة خا أخا ذال فتحة ذا أخذ. So the next three slides would be sounds only without spellings. أبدا أحد أخذ همزة فتحة أ
با فتحة با أبا دال فتحتين دن أبدا همزة فتحة أ حا فتحة حا أحا دال ضمتين دن أحد همزة فتحة أ خا فتحة خا أخا ذال فتحة ذا أخذ. So the next three slides would be sounds only without spellings. أبدا أحد أخذ همزة فتحة أ با فتحة با أبا دال فتحتين دن أبدا همزة فتحة أ حا فتحة حا أحا دال ضمتين دن أحد همزة فتحة أ خا فتحة خا أخا ذال فتحة ذا أخذ. So the next three slides would be sounds only without spellings. أبدا أحد أخذ همزة فتحة أ با فتحة با أبا دال فتحتين دن أبدا همزة فتحة أ حا فتحة حا أحا دال ضمتين دن أحد همزة فتحة أ خا فتحة خا أخا ذال فتحة ذا أخذ. So the next three slides would be sounds only without spellings. أبدا أحد أخذ همزة فتحة أ با فتحة با أبا دال فتحتين دن أبدا همزة فتحة أ حا فتحة حا أحا دال ضمتين دن أحد همزة فتحة أ خا فتحة خا أخا ذال فتحة ذا أخذ. So the next three slides would be sounds only without spellings. أبدا أحد أخذ همزة فتحة أ با فتحة با أبا دال فتحتين دن أبدا همزة فتحة أ حا فتحة حا أحا دال ضمتين دن أحد
همزة فتحة أ. خا فتحة خا. أخا. ذال فتحة ذا. أخذ. So the next three slides would be sounds only without spellings. أبدا. أحد. أخذ. همزة فتحة أ. با فتحة با. أبا. دال فتحتين دن. أبدا. همزة فتحة أ. حا فتحة حا. أحا. دال ضمتين دن. أحد. همزة فتحة أ. خا فتحة خا. أخا. ذال فتحة ذا. أخذ. So the next three slides would be sounds only without spellings. أبدا. أحد. أخذ. So this is the end of this session. We will see you in next session inshallah. Until then, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.